السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. من قناة اكتشف موهبتك بنفسك وصلح كل حاجة بنفسك في المنزل. النهاردة يا جماعة عندنا الصاعق بتاع الناموس ده. بصوا فكناه احنا اللي هو ده كده. اللمبة بتاعته لمبة زرقاء طويلة كده، لمبة زرقاء طويلة كده اتكسرت ومش موجود منها هنا، بيقولوا موجودة فين؟ في العتبة. فاحنا هنعمل لها فكرة غير الفكرة اللي ايه التانية، ان احنا هنجيب مثلا فارغ زي ده بتاع العصير بتاع رمضان ونقصه بالمقص كده ونلفه بحيث ان هو يبقى شكله رفيع، مثلا زي ده كده. شايفين دي بتاعت كحول مطهر، دي هنعملها نستخدمها نقطعها مثلا من هنا او من هنا وندخل فيها لمبة ليد. واخدين بالكم؟ لمبة ليد هنلحمها بأمير، هنلحمها مثلا ايه بأمير. لمبة الليد دي هتكون زي ده الصاعق بتاع الناموس اهو اهو. ودي اللمبة الليد اللي احنا ايه هنعملها. اللمبة الليد دي لما بيكون دي راكبة بتوزع الضوء، لما تكون دي مش راكبة بتضرب الضوء كده. فاحنا هنشيل دي عشان نلزق فيها دي، هنشيل دي ونلزق فيها دي وندهنها بلون ازرق، لون ازرق اسبريزا ده كده. واخدين بالكم؟ فلو احنا شلنا دي الضوء بيضرب كده، لو ما خليناه زي ما هي الضوء بيبقى حوالين داير. هنجربها دلوقتي عشان دي الجزء ده كان قاطع، فانا صنفرته من جوه ونضفته بالماده دي بتاعت مزيل الصدى دي. واخدين بالكم؟ هنجربها دلوقتي نشوفها. اهي شوف نورت ازاي. احنا بقى هنشيل دي، هنشيل الجزء ده. شيلنا ايه الجزء ده اللي هو بيوزع النور. احنا عايزين النور الضوء، عايزين الضوء يبقى ايه، عايزين الضوء ده يبقى ضارب مباشرة كده لفوق. هنجرب بقى دلوقتي كده. شوف الضوء بقى ضارب لفوق، ضارب لفوق. بصوا ايديا. فاحنا هنحاول بقى هنقص دي او نقطعها بموس مثلا زي ده كده ونلزقها بأمير هنا بحيث ان دي تبقى ايه الضوء ضارب هنا، وبعدين ندهنها باللون ده. هنجرب هنعمل كده ونوري لكم تاني، نرجع لكم تاني. دلوقتي يا جماعة عملناها ايه ولزقناها هنا، وهنجرب ايه اللمبة الضوء بتاعها، وبعدين ندهنها بالسبراي الازرق. يعني شايفين؟ هندهنها بقى بالسبراي ونرجع لكم تاني. اهي يا جماعة عملنا اللمبة اهي، دهناها. مش عايزين نتقل، مش عايزين نتقل بالدهان عشان ايه ما تبقاش الضوء يبقى ضعيف. نطفي النور كده ونشوف. اهي تبقى كده اهو، هتجذب الدبان والناموس والحاجات دي للصعق ده كده. يبقى ايه عملنا؟ لو احنا دهناها زي اللون ده كده الجامد ده، اللون القوي الجامد ده، يبقى الضوء ضعيف. فاحنا مش عايزين نتقل الدهان عشان ما يبقاش ايه الضوء ضعيف، يبقى قوي كده. هنقفلها بقى ونرجع لكم تاني. دلوقتي يا جماعة خلصنا الفيديو اهو، قفلنا
الصاعد بتاع الناموس اهي. اللمبة شغالة اهي جوه اهي، اللي احنا ايه عملناها منين؟ بلاستيك اهو. شايفين يا جماعة اهو؟ ده ايه الصاعد بتاع الناموس اللي احنا ألفنا له لمبة ليد، واخدين بالكم؟ اللي هي كانت راكبة في دي لمبة ليد 3 واط، 3 واط. هي دي اللي احنا ألفنا لها بتاع بلاستيك بتاعت الكحول اهي، ورشيناها بلون ازرق اهي. نطفي النور بقى كده عشان ايه نشوفها كويس. اهي يا جماعة، اللي يعجبه الفيديو بقى يا ريت يعمل لايك وما اشتركش في القناة اشترك في القناة مع فيديو جديد ان شاء الله. واللي عايز يفهم حاجة يعني علق وانا هرد عليه مع فيديو جديد ان شاء الله. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. صاعق الناموس. دلوقتي يا جماعة خلصنا الفيديو اهو، قفلنا الصاعد بتاع الناموس اهي. اللمبة شغالة اهي جوه اهي، اللي احنا ايه عملناها منين؟ بلاستيك اهو. شايفين يا جماعة اهو؟ ده ايه الصاعد بتاع الناموس اللي احنا ألفنا له لمبة ليد، واخدين بالكم؟ اللي هي كانت راكبة في دي لمبة ليد 3 واط، 3 واط. هي دي اللي احنا ألفنا لها بتاع بلاستيك بتاعت الكحول اهي، ورشيناها بلون ازرق اهي. نطفي النور بقى كده عشان ايه نشوفها كويس. اهي يا جماعة، اللي يعجبه الفيديو بقى يا ريت يعمل لايك وما اشتركش في القناة اشترك في القناة مع فيديو جديد ان شاء الله. واللي عايز يفهم حاجة يعني علق وانا هرد عليه مع فيديو جديد ان شاء الله. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. صاعق الناموس.